السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. النهاردة في الفيديو ده هنشوف مع بعض حل المشكلة اللي واجهتنا أثناء تثبيت كيسنج البلمبة جولدز بومب على المخرطة عشان نعمل لها ريماشينينج. الحقيقة المشكلة هي إن كانت فلانشة الطرد بتاعة الكيسنج كانت أثناء الدوران بتخبط في الفرش بتاع المخرطة زي ما احنا شايفين، وعشان نتغلب على المشكلة دي اضطرينا إن احنا نرجع الكيسنج لورا ونشيل ظرف المخرطة ونستعوض عنه بفلانشة مسافة يكون عرضها أقل من عرض الظرف المخرطة عشان نثبت الشغلة وتدور بحرية بدون ما تخبط في الفرش بتاع المخرطة، ونتم عملية الريماشينينج بكل سهولة. تعالوا نشوف عملنا ايه في الفيديو ده.